فول وانزل. والله احتار منين اصور. وهنا الصح ابو الجمال، وباركولي بعد التعب والقطعة النادرة، هاي موديل 2009. الاجواء الاجواء الاجواء. بعد غياب 3 اشهر عن اليوتيوب، فانا قلت ارجع رجعه قوية لليوتيوب واصور اقوى حدث راح يصير بالعراق لهاي السنه. اول شيء نبدي يومنا. ها شباب، وياي. ها خالي، يوم جديد ويا شنو اليوم؟ اقوى حدث راح يصير بالعراق حرفيا، Auto Show بغداد الموسم الثاني، والراعي الرسمي ال Auto Show بغداد موتل الحب. توضيح سريع، ركزوا وياي، شنو يعني Auto Show بغداد؟ راح يصير اقوى تجمع للسيارات الرياضية والفارهه والكلاسيك وكل جميع انواع السيارات الخرافية، وبالذات السيارات المعدله، ومشتركين بهذا ال Auto Show من كل محافظات العراق. واني راح اروح بسيارتين، مو سيارة واحده، البي ام، وبعد اكو سيارة طيارة صغيره. انتم تعرفوها البي ام مو؟ هاي الامباور الام 3 الجميل، هاي هاي هاخذها وياي. وسيارتي الحب البي ام وديتها بال Auto Show، تمام، من البارحة وديتها، بقت عندي الطيارة الصغيره، لازم هسه اخذها واروح. وانا شريد منكم، اريد هذا المقطع تنشرونه بكل مكان، راح تشوفون شيء ما شايفينه بحياتكم، واريد كل الدول يشوفون هذا المقطع، خلي يشوفون العراق شنو بيه سيارات. يلا نروح، امشوا. اهلا. عادي شباب، سوء تفاهم صار. طيارتي الثانية اللي اخذها لل Auto Show جولف GTI موديل 2021. شوف الجمال، طيارة صغيرة حرفيا، carbon fiber، carbon fiber، carbon fiber، بس بعض جمال الجولف، طيارة أرضية حرفيا. لا شوف، صغيرة صغيرة، السيارة كلش صغيرة. شوف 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 شوف، ماكينة 2000 turbo، down pipe، اكزوز، برمجه، سيارة عبارة عن طيران، وزن ماكو. هاي السيارة راح اروح بيها ال Auto Show، والبي ام الام 3 هم موجودة بال Auto Show. والله الصراحة انا مودي بس سيارات المانيه، والله الفي دبليو فولكس واجن الماني، والبي ام الماني، هم اخذ سيارة امريكيه. والله لا، لا تلوزون، اخذ سيارة امريكية ترى. والله اروح للمعرض، عندي جيب SRT موديل 20 اسمنتيه، والله اخذها. شنو امريكا الماني؟ انا ماخذ سيارتي المانيه، لازم اخذ شيء امريكي مو؟ والله العظيم انا ما شفتكم الدواخل، لا شيء جميل، شيء جميل، لازم اشرح لكم عليه. بس هذا ال vlog مو شرح، هذا ال vlog Auto Show، لازم نروح هسه، لازم كل ثانية محسوبة علينا. مشونا، تطير تطير، والله تطير، والله تطير. وانا نسيت اشوفكم هاي الحركه، بس ابو حسان مشغل اغاني، خلي ايدي هيك، بس سوي هيك، انقلبت الاغنيه. شفت لو لا؟ شفت لو لا؟ خلي ايدك هيك، سوي هيك، انقلبت الاغنيه. لا لا، اشياء جميلة من غير البانوراما والجمال كلها. انا لو تسمعون الطلقات، سمع سمع، طقطق السياره، سمع سمع. اهلا، سمع سمع سمع، سمعوا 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 سمعوا، طيارة. طبعا هذا شيء بسيط من اللي راح تشوفونه بال Auto Show، السيارات اللي راح تجي خرافيه، وعلى وجههم اكيد البي ام، سيارتي صرف عليها كلش هواي، واسمعكم صوتها، سويت لها طلقات البي ام الام 3، والله تسطر الدماغ، بالقران اللي يوقف وراي يمكن دماغه ينسطر، والله والله تزرف الاذن. فامشونا، خلينا نروح ل Auto Show، نشوف الترتيب ايش صار ما صار، ومن هناك ارجع ارد اغسل الفي دبليو الطيارة الصغيرة الجميله. امشوا. طبعا ال Auto Show راح يصير بالسندباد لاند ببغداد. هذا شوله شوله، والله متحمس متحمس متحمس. انتم بس شوفوا المنظر، والله جميل، ويا الطيارة الارضية بعد اجمل صاير المنظر. طبعا هناك ال Auto Show هناك، هسه اوديكم بس امتع نظركم شويه. ما شاء الله، الله صل على محمد، اشياء جميله. يلا امشونا. لك لك لك، بداية خير، بداية خير، ما شاء الله، الروش الجميل الخرافي، الايفو الجميله، الكورفتات، هاي اشياء جدا بسيطه. ما شاء الله حبيبي غالي امرت، اشياء جدا بسيطه، الجو صايرة هوسه هنا، اشياء جدا بسيطه، وهي الفي دبليو طيارتي الارضيه، اللهم صل على محمد، الزد او 6، الرام، الجمال كله هنا ما شاء الله. ذيك البوست 302، اللهم صل على محمد، حبيب السوبرا الجديد. شوفوا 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 شنو ببالكم موجود. بدت والله، بدت والله، بدت والله، بدت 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 بدت. بس باعوا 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 باعوا، دي شنو؟ دي سيارتي. شوف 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 شوف، ما شاء الله، اللهم صل على محمد. هاي سيارتي اللي هنا موجوده، ال BMW ال M3، والجولف خالها برا. واليوم اشوفكم ايش راح يصير هنا، ايش راح يصير هنا. والله العظيم اشياء جميلة جدا جدا، بس بعد التحضير. يعني هسه الساعة تقريبا بال 12 و4 دقائق، بعد هيك ورا ال3، ورا ال4 يكمل كل شيء. ما شاء الله، شوفوا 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 شوفوا، اللهم صل على محمد، full المان، الجولف وال M3. اسمع هاي الحركه. هلا المفروض ما صوره هسه، ورا ما يكمل يلا تكمل الديكورات يلا. بس شنو؟ شغل صح، شغل صح، شغل صح. ما شاء الله، full ال full اليوم، اليوم full ال full. نشغل التبريد اعلى شيء، حارة والله، نزل من الحر. نرجع للمعرض، ارجع للمعرض، بس اريد ارتب وضعي، اريد اكل لان حارة تقتل. تمام، نعرف السيارات هنا، نرجع لهم شوية وراجعين. ماشي، انتم شو وياي؟ انتم ما لكم علاقه، انتم وياي، انتم وياي full تتونسون. مكان المفضل المعارض. نروح للمعرض شويه، نرتب وضعنا. والله حر تقتل اليوم. نشوفكم وش عند السيارات ونتونس شوية ونرجع هم نتونس هواي. واليوم دق ونسه، ال vlog دمار. هذا المعرض، اهلا اهلا اهلا. بس باب الوجه شنو؟ GT موديل 22، جيب SRT موديل 20 مزود، هاي GT موديل 22، EcoBoost موديل 21، كامارو SS، هاي قنبلة السياره، مزوده full، حتى camshaft عليها، موديل 20، تشارجر دايتونا ال wide body الجميل، الجير العادي. شوف هاي السيارة كلاسيك. ذن السيارات كلهن اعرضهم للبيع بالانستغرام، الانستغرام موجود على الشاشه. هسه شو نسوي؟ نمشون نروح نتغدى. ما شاء الله، ما شاء الله العالم. لازم ادخل اذا هاي السيارة جوا بلوت. اشوف ال VW الجميل، طبقناه هنا، الجمال كله ما شاء الله. بس نرتب الطبقة مالتهن حتى اصور لكم سيارة سياره. هاي روز عادي، هاي شيء بسيط هنا موجود. هو كان مشروع غدا بس استعجلت انه اجيب الجولف هنا، لازم اطبقها. ماشي، هسه نروح نتغدى، والله حر، ضروري نجي نتغدى. شنو؟ اريد شوية هدوء لان راح تصير كلش هوسه، كلش هوسه. بس شنو؟ راح اقعد جوا. الله اشوفكم ايش راح انزل اليوم. انتم حياتي وياي انتم، وهذا الصح، والله صح الصح. وراجع وين؟ لل auto show. طبعا هناك جوا، هسه ادخل واصور لكم، هسه اترتب كل شيء. ما شاء الله، هذا الجراج اللي برا، كمية العالم مخيفة والله، كمية العالم. وبعد الوقت بعد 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 هواي. ما شاء الله، والله عايقة. شوف شوف كمية السيارات الموجودة هنا، شيء جميل. عراق بايكرز. الدوجات ما شاء الله. هاي السيارة كانت مالتي، ما شاء الله شلون مرت فيها. اللهم صل على محمد، كلش جميلة. اللهم صل على محمد. الحناطير روش stage 3، حبيبي ال stage 3، ما شاء الله جميلة جدا، جميلة جدا. اللهم صل على محمد، ما شاء الله ده الجمال. اللهم صل على محمد. الله جميل والله. احتار منين اصور، احتار منين اصور ومنين ابدي. ما شاء الله، ما شاء الله كمية الجمال. هسه انا اصور لكم ذن السيارات، بعد اكو اقوى. عادي عادي عادي، كلش عادي، كلش عادي. ما شاء الله، شاهين البطل، ما شاء الله. هاي عندي مقاطع لها منزلها ريلزات على انستغرام، شيء مخيف. اقوى سيارة drift بالعراق هاي السياره، حرفيا مجهزة لل drift بالكامل، يعني من للعراق كله اقوى سيارة drift هاي السياره، ما شاء الله. هاي شغلها صار بالعراق وبرمجتها بعمان. والاشياء الفخمه، سبعة بغداد مايباخ، ما شاء الله. شوف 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 حبيب الروز، اللهم صل على محمد. شنو ببايكم موجود؟ شنو ببالكم موجود حرفيا، واكو بعد سيارات اقوى. انتم تشوفون السيارات، تمام. الهوسه وين؟ الهوسه يم البي ام. شوف هسه اشوفكم الهوسه، اشوفكم الهوسه. باعوا، هاي الهوسه كلها يم البي ام. تعال، هاي الهوسه كلها هنا. هاي السيارة مشهورة كلش. الله، والله جابر، الله يخليك. ايه يا حبيبي، وهذا القسم السيارات المصفحه، هاي كلها مصفحة السيارات. شوفوا هنا كلها مصفحة هاي السيارات، ما شاء الله. بس بقى هنا الجمال، الفتك القوي، ما شاء الله. هنا الجمال كله، البي ام الجمال كله هنا. اهلا بالبرازيلي، اهلا اهلا. شوف الجمال، ما شاء الله. دورنجو هلكات، شوف دورنجو سوبر الصح، ما شاء الله، جميلة. موستنج روش stage 3 سوبر، نفس الصورة صورت لكم اياها، بس هاي القديم، تمام. هاي القديم وذاك الجديد. حبيبي الغالي، هاي الجديد. شوف شوف شوف، حتى دراجات. هو معرض كامل، شو تريدون موجود حبيبي، كل شيء موجود. هاي دراجتي علاوي. شلون لعد، شلون لعد؟ هاي كربون. كلها كربون شرط. اي والله، شغل عدل، ما شاء الله. اشياء جميله مع مراد ان شاء الله، ما شاء الله. الدوج، الكامارو من هاي الجهه، ومن هاي الجهة الرانجات. جميل الرانج بعد التغليف مات السياره. هذا ال SVR ميتسوبيشي الرالي ارت، جميل جدا الرالي ارت. اسمع النصبه، اللهم صل على محمد. وذيك الايفو، الهولدن المخيف، ال SS ابو اولاد الجميل. شنو حبيبي ال C 63؟ شوف هذا شنو، ما شاء الله. كرايزلر SRT، هذا الموديل صعب صعب كلش صعب هذا الموديل، ما شاء الله. اللهم صل على محمد. ما شاء الله، بس بقى كمية الالوان، شوفوا كمية الالوان، شوفوا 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 شوفوا، ركزي هاي، ركزي هاي، بقى كمية الالوان كلها متغير. شوفوا الشغل صح الصح، شوف شاد العب، هذه اشياء جميله، اشياء جميلة والله، جدا جميله، ما شاء الله. شغل صح والله، شغل صح، ما شاء الله، جميله. عراق باكرز الغالي حبيبي، الله يعوضك. صح الصح والله، صح الصح الهلكات، صح الصح البولت، وهاي الحب. يلا تعبت وايد بسحب سيارتي. واجواء الغروب، اجواء الغروب، تشوفون صح صح الصح الفي دبليو، ما شاء الله، جميل. Event مخيف حرفيا، الاجواء الليلية ويا المايباخ الخرافي. نيسان زد، جميل الزد جدا. شنو هذا؟ شنو هذا الرعب؟ هاي تشالنجر، والله تشالنجر، بس كل شيء مبين، ما شاء الله. شيكر السيارة wide body، شو الجمال هذا؟ شيكر wide body، والله شيء جميل. تشوفون هاي الإنارة كلها من ذن الرانجلر الجميل، ما شاء الله. جيب الرانجلر الوحش الصحاري، الله فول الفول. وهنا المشروبات واي شيء نحتاج. ستنجر جميل. وانا افتر بال auto show اصور لكم، وصاحوا اسمي وكرموني على ال stage. هاي من ابدي هسه ستوريات اقدر امسحها والله. شنو عليك حبيبي؟ على راسي، على راسي، والله على راسي. يعني ما اعرف مين ابدي والله العظيم. اقول انت احسن. طبعا اشكركم، يعني هواي اشكركم، والله كلش فرحان وبوجودكم. طبعا هاي صار تقريبا اسبوع والله ماكو نوم، والله العظيم. نشتغل على هذا ال auto show، يعني ما شاء الله العدد مخيف والله. يعني لو لا احد يصور خلاص شخص. على راسي، على راسي، الله يحفظكم. ان شاء الله تونستوا. واشكر كل شركة موتو اللي خلتنا، يعني سوت لنا هيك auto show. اول شيء انتم تتونسون ونشوفكم الشغل على السيارات، والشباب تعبانين على سياراتهم والله. انتم ما تعرفون السيارات كيف نتعب عليها، يعني تعب مو طبيعي والله العظيم. يعني انتم تشوفون شكل بس ما تعرفون التفاصيل اللي بيها. فان شاء الله شفتون، وان شاء الله يعني الله يحفظكم واشكركم كلش. شكرا عليكم. لا، على راسي والله، على راسي والله، شكرا عليكم، على راسي. انا شفت الفيلم صارت عليها وناسه صراحه. ان شاء الله عجبتكم، وان شاء الله اقوى بالايام الجايه. شكرا عليكم كل شيء، اشكركم. شكرا عليكم. Beat bang, still do our thing. والله خجلت، بس الحمد لله عدت على خير. شوفوا شنو موجود. اهلا، الاكل والشرب، شو تريدون موجود. شباب full متونسه والله، full full ما شاء الله. هوش هوش، كلش هوش. الله، الاجواء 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 دمار. وبعد شنو لقيت؟ شغل الصح والعالم ما شاء الله. والله عمره خسارة الماء اجى، والله عمره خساره. والتعب يقرا الف، والله مت التعب. فهسه صير وقت التعزيله، فباكر لازم نكمل. فهسه شو اسوي؟ ارجع للبيت. عفت السيارتين جوا، وهسه لازم نرجع البيت. بيمن؟ بالتويوتا الكور. واليوم الثاني، وهي اليوم الهوسه مال ال auto show، اليوم الفعاليات تبدي. البارحة صار التجمع، اليوم الهوسه الحقيقيه. انا شنو قلت؟ قلت اروح من وقت، تمام، حتى اصور لكم السيارات. والله البارحة يعني ما احس روحي صورت شيء اصلا من قد الهوسه مال العالم، يعني فشي حلو البارحه، فشي كلش حلو البارحه. ومنتظر ولد صديقي يجي، لان حرفيا ما عندي سيارة اروح بيها. الجولف بال auto show والبي ام بال auto show، فمنتظر ولد صديقي يجيني ونروح لل auto show ونصور ونشوف شكو ماكو. اليوم احداث قوية راح تصير، والله كلش احداث قوية راح تصير. فانتم شو تسوون؟ بما ان انتم هسه تنتظرون الاحداث، دخلوا على قناتي وتابعوني وفعلوا الجرس. تابعوني، اشتركوا بالقناه، اشتركوا اشتركوا، والله تونسون والله، اشتركوا اشتركوا. وجينا لل auto show لليوم الثاني، سنشوف شكو جوا. ما شاء الله بهالحر العالم ما شاء الله. هاي بس الجراج برا. اهلا اهلا بال wide body ال SRT الشيكر، ما شاء الله، الجمال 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 الجمال، لا الجمال الروش المخيف، سوبر روش. وبالع له هنا تعديل الصح، تعديل الصح، ما شاء الله، full drag. هاي سرة drag، السوبرا المخيفة، السوبرا الجديد المخيف، ما شاء الله، اللهم صل على محمد، ولا غلطة. ال GTR ال Skyline، لا اشياء جميلة جدا. السوبرا القديم الاسطوري، ان شاء الله. الغالي حبيبي، هلا حبيبي، شلونك؟ شو اخبارك؟ الله يحفظك ويدور عليك. ما شاء الله الكلاسيك. اهلا، تعالوا تعالوا. رولز رويس المخيف، هاي موديل 2009، 2009، بس باعوا كبيرة، كلش كبيرة والله، بالتصوير ما مبينة بس بشكل كبيرة وجديده. والقطعه النادرة اللكزس، هاي وحيده. اللون دمار دمار دمار. ال F Sport ال RX 500، ما شاء الله. رانج المخيف، الكورفت، البنتلي، ركزوا على حجم الفتش والعب. جميل جميل، اصل الفخامة والله، اصل الفخامه. الفرادو والهيل كات المخيفه. هاي السيارة كلش قوية، بشكل قوي هاي السياره. كلام ثقيل، كلام ثقيل جدا، ثقيل جدا ثقيل. ركز بالتفاصيل، ال two color. لا، كلام قوي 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 قوي، كلش قوي، ما شاء الله. تتعب النفسية هنا. وهنا الشركات العارضة منتجاتها. والله اشياء جدا جميله. طرب ال VW، الجولف، الطيران. شوفوا لي شنو هاي، GMC Yukon. عادية المفروض لحد الان عاديه، مو؟ لا، بس تعالوا هنا، تعالوا هنا. الشغل الصح، الشغل الصح، والله شغل صح، full VVIP، ما شاء الله. شنو ببالكم موجود، شنو ببالكم موجود. لا، شغل صح الصح، ما شاء الله. شوف full تصفيح، شوف حتى قاصة بيها، الله يجفينا شر الأسلحة، كل شيء موجود بيها، يعني VVIP. الله، شغل صح الصح. هاي كلها مصفحات ذن السيارات، ما شاء الله. لك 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 لك، ما شاء الله. سيارة احسها شنو، افلام كرتون والله العظيم. بس بابا بابا بابا، التصميم اللكزس المخيف، التصميم المخيف، ابا هذا المخيف، الدب المخيف. شوف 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 مسوين. لا، شغل صح والله، شغل صح، ما شاء الله. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك ان شاء الله. وهذا المنقذ، مشكورين، الله يوفقكم ان شاء الله. اول انقاذ هنا، هنا كله جمال، كله جمال. دقت دقت دقت، ما شاء الله. اللهم صل على محمد. لا لا، شغل الصح، شغل الصح الصح والله العظيم، ما شاء الله، ولا غلطة. حبيب ال Ralliart، اللهم صل على محمد. هنا ال Evo المخيف. وهسه يصير التحكيم. طبعا انا من ضمن لجنة التحكيم على السيارات، تمام؟ فلازم نختار احلى سيارة من كل فئة، اللي هي الدفع الرباعي والرياضية والكلاسيك. من كل فئة نختار ثلاث سيارات فائزة من المراكز، تمام؟ جو جميل جدا. هنا هسه لازم نقيم السيارات. ما شاء الله، جميلة جميلة جدا، والله جدا جميلة هاي السيارة. الونسة هنا، الونسة، والله ونسة. الاجواء جميلة. شوفوا السيارة، شوفوها، شوفوا السيارة، هي نفسها هاي، هي هاي نفسها والله. شوف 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 الشباب، الشباب تحسهم يعني قافلين كلش، قافلين كلش. ما شاء الله، ال Z الخرافي، ال Z الخرافي، ملكة ال drift. اسمع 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 اسمع. وهنا حكي ثقيل، الفراري، حكي كلش ثقيل. مو العدد فريق موتل، الحب الحب الحب. اللهم صل على محمد. واليوم الثاني صاحوا اسمي وصعدت على ال stage وتكرمت بجائزة الإبداع والتميز بمجال السيارات. انطوني درع. وباركولي بعد التعب، بعد التعب، جائزة الإبداع. هذا درع الإبداع. مشكورين موتل، الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر، مشكورين. هذا ثاني درع استلمه، ذيك السنة وهاي السنة. الله يعني ويا ال BM. الله صل على محمد، ما شاء الله. استاهل مو؟ والله استاهل مو؟ تعبان على روحي، كلش تعبان. باركوا لي شباب التعليقات. وهسه راح ينتهي ال auto show، راح ينتهي ال auto show. والله كانت ايام جميله، يومين جدا جميله. وحاليا مرحلة التعزيل، طلعن السيارات، بقن كم سيارة موجودة. هاي سيارتي ال VW، الطيارة الصغيرة، وهاي ال BM. اللهم صل على محمد، ما شاء الله. تعبنا تعبنا. عندي سوالف وياكم، من نرجع اقولها لكم وننهي. وتقريبا ما حد طلع ضايج من ال auto show، اكثر الشباب اخذوا مراكز اول ثاني ثالث. صراحة انتم اخوتي. انا ما لحقت اصورهن والله، السيارات الفازة ما لحقت اصورهن والله من الهوسه. فخليكم انتم حكام واكتبوا لي بالتعليقات يا سيارة عجبتكم من كل فئه، الفئة الرياضية والفئة الفارهه والفئة العالية والفئة الكلاسيك. اكتبوا لي بالتعليقات يا سيارة عجبتكم من كل فئه. واليوم عيد ميلادي، اليوم عيد ميلادي، يعني شنو؟ كتبوا لي كل عام وانتم بخير بالتعليقات. والله اليوم عيد ميلادي والله. حتى شوفوا الهدايا اللي جتني. واهم فقره سووها بحياتكم، تضيفون على الانستغرام، هذا الانستغرام، شوفوا هذا الانستغرام، خذوا ال screen، خذوا ال screen وضيفون هناك. حياتي كلها موجودة بالانستغرام والله. قبل لا انام انزل، ومن اقعد انزل، والحياة كلها بالانستغرام، كل شيء ينشر بالانستغرام. طبعا شكرا موتل على هذا ال event الخرافي، شكرا للشباب اللي اجوي، شكرا الشك واحد وصل، شكرا لكم على المشاهده، شكرا للكل. بنهاية ال vlog لا تنسون تسوون like وتنشروه بكل مكان، خلي الدول يشوفون ايش عندنا سيارات بالعراق. يلا نعزل نعزل. هاي في امان الله خالي، اشوفكم ب vlog جديد قريبا ان شاء الله. يعني شنو؟ سووا اشتراك بالقناة وفعل الجرس. في امان الله.